جيت récupérer حديد بلادي خويا، هاوليك حديد بلادي شحال شباب. على بالكم بلي la tour Eiffel لهنايا كل ساعة تشعل كيما راكم تشوفوا لمدة 5 دقائق. La tour Eiffel بداو يبنوا فيها في 1887 وكملوها في 1889. الطول تاع la tour Eiffel هي حوالي 300 متر. على بالكم بلي la tour Eiffel يزوروها حوالي 7 مليون بنادم في العام. بصح بيناتنا خاوتي، واش تقدر تلقى هنا في la tour Eiffel في الليل والناس واش تجي دير؟ هاي خلاص دراهمكم، هاي عاود طفات. باينة تلقى بزاف les touristes لهنايا، واش يجوا يديروا؟ يجوا يتصوروا مع la tour Eiffel. بزاف ناس يقولوا الحديد اللي بناو به la tour Eiffel جابوه من الجزائر، واش رايكم؟ ولا تحب تركب في وحده كيما هادية ويديك تحوس. خاوتنا remarquيت واحد العفسة، راكم تشوفوا هادوما اللي يبيعوا في الارض، وين تروح تلقاهم من هنا يبيعوا في الارض. هاد الحاجة اللي ما كاش في الانجليز. كما على بالكم موافين كي يجوا la police يجروا موراهم ولا راك شتو هادي منا هادي وهادي، يرفدها شغل ال sac هكذايا ويجي هارب. خلينا من كلش كاع هدايا. على بالكم بلي باش معروفة هنا باري، معروفة بالطوبات. شوف كي طفوها تولي تبان شغل ما كاين والو هنايا. كل واحد يخلينا رايو في التعليقات. هيا السلام عليكم.